سلام يا خو خويا اخاي صافي خاي كي داير على بالي هاد الانفو عجبتك في لا دانيير فيديو تاع فيزي شوب يا في هاد الفيديو غادي نحكي على دو زيدي شابين اللي كاينين في لونات بلا صوص الجيريان. البرت اينشتاين قال خطره كاع الناس عباقره شوالا وكانت ايفاليوي حوته على لا كاباسيتي نتاعها باش تطلع في شهره غادي تفوت كاع حياتها وهي مستخايله باللي هي بقره. اسكو على بالك شحال من واحد يحس روحه كيما هاد الحوته؟ نعطيك اكزومبل باش تفهم علامه. عندك كي داير التليفون تاع وقتنا وهذا كي داير تاع صافي 150 عام. بوتيت ديفيرونس ياك زيد تبع كحل شويه على هاد لافواتور ولدي هو سمر لافواتور تاع هادي 150 عام كي دايره. بوتيت ديفيرونس ياك شي حاجه صاي اكزومبل تالي غادي تفهم. شوف كلاصه في وقتنا كي دايره وشوف كلاصه تاع صافي 150 عام كي كانت دايره. كاين غير طواشير اللي بدلوه بسطابيل وناشف. هذه دروك ماشي بوتيت ديفيرونس، هذه يسموها بوتيت تبهديله. اكثر من 150 عام حتى حاجه ما تبدلت في ليدوكاسيون. اسكو على بالكم لياه راه دير هكذا دوبوي توجور في قريب كاع لو موند. لو بوت تاع ليدوكاسيون هو يوجدوك باش تخدم في لي زوزين، يقول لك وين تهضر وين تاكل وين دير بوست في تم سوايع، ويزيدوا مام يقولوا لك كيفاش تخمم. لو موند راه ايفولوي واليوم راه خاصنا الناس يديروا ابداع، ناس مخترعين ويفكروا وحدهم قادرين يخدموا كاع في رحبه. كاع لي سيانتيفيك راهم متفقين باللي كاع عندنا دي سيرفو ديفيرون. ايامي كيما هاك لياه كاع لي زونفون اللي عندهم دي كومبيتونس دي بوين فور بوزوان طالون غاف يعاملوهم بلا ميم فاصون ويوبليجوهم باش يتبعوا لو ميم بروغرام. وكان ان دكتور يمد دواء واحد لكاع المرضى تاعه تكون كارثه. هي هذا اللي راه يصرا في السيستم ايدوكاتيف اون جينيرال. لو تريتمون ما راهش ليشان وخاصه اون بوتيت اوبتيميزاسيون. علاه ما نديروش اون سورت كو كل واحد فينا يعاون ان اليف باش يديفلوبي لو بوتونسيال تاعه في الدومين اللي راه باغي. لو بلوس امبورطون سي مين تمد لكل حرفه لي ميم شانس باش تديفلوبا. لي زيليف ريبريزونت 20% لا بوبولاسيون بصح 100% تاع نوتر افونير. سي با لا بان تفرض عليهم شي يديروا وشي ما يديروش. شوايلق نعلموهم دي كومبيتونس ماشي دي ماتيير. واحد نسيت اسمه قال خطره ماشي لامور اللي تخوف لو بلوس الناس، مي سي مين يوصلوا في لافان تاع حياتهم ويرياليزو اللي يفوتوا كاع هذا الوقت بلا ما فريمون يعيشوا. كاين اون ايتود اللي دارت في ان اوبيتال سور اون سونتان دو بيرسون اجي كان باقي لهم غير شويه وقت يعيشوا. سقسوهم باش يخدموا في حاجه اللي فريمون ندموا عليها في حياتهم. لا بليبار فيهم قالوا بلي ما راهمش نادمين على الصوالح اللي داروهم، مي راهم نادمين على الصوالح اللي خافوا يديروهم. لي ريسك اللي ما داوهمش، لي غاف اللي ما غياليزوهمش. وانت شنو هما الكلمات اللي غادي تقولهم تكون شيباني وتجي غادي تموت؟ وكان سييت وكان درت السي محمد انت اللي راك تشوف فيا نوض وفطن علاه ولياه راك تاكزيستي. لو بوت في لافي ماشي غير تروح تخدم تقرا على الويكاند تخلص لي فاكتور. لا يا خو لا متنجمش تكون غير كيما هاك. ما نعرفش بزاف صوالح شوالا راني سير من حاجه. كل واحد في هذه الدنيا راه هنا على خاطر حاجه بريسيز. ما تنجمش تختار اللغه نتاعك هو اللي يختارك. ولا بوتيت كيسيون 1 مليون دولار اسكو راه عندك لو كوراج باش ترياليزي لو غاف اللي راه في قلبك. هاد لو غاف اللي غير انت تنجم ترياليزيه على خاطرش نطاري سي ميزور ليك انت. اسمع على بالك بلي لو ميكانيزم تاع لي زافيون يتصدى ويخسر بلو فيت في الارض كو كان يكون في السماء، وهذا باسكو لي زافيون مخدومين باش يعيشوا في السماء. وسي باغي بور لي زيمون مخلوطين باش يعيشوا لي غاف اللي فينا في القلب. خساره كبيره وكان نعيشوا كاع حياتنا في الارض بلا ما نديكوريو. كاين حاجه واحده تقتل لي غاف سموها لو دوت. سي غير كيما ان فيروس يدخل يردك اون بيرسون ايزيتونت. دي فوا تفوت كاع نهار تخمم اذا تقلع في افير ولا لا، تونجاجي في اون اوتر كارير ولا لا، وهي راهي باينه. اذا تيزيتي باش دير شراك باغي دير غادي تكملها دائما ان ريزلتا اللي ما غاديش يعجبك. شا هو لو غاف اللي راه فيك من الداخل؟ شا هي الحاجه اللي تجيب ليك ما تنجمش تنيلها كاع حياتك؟ اللي شاك بارتي من الكور تاعك تعيش غير على جال هاد لو غاف. واسكو غادي تكون واعره الحيه؟ باينه بلي واه خاي غادي تطيح بليزيور فوا. هيا من بعد جامي تكون سهله باش تطلع لو سومي تاع الجبل ابي باش توصل
إلا تفوت على بليزيور إيتاب وما كانش راكورسي غادي يكون فيها وقت تتكرر تدخل في كذا. شهوة خليني نقول لك حاجة، كما قال فرانكلين روزفلت الجزائرية: خطيرة خطيرة وكتخسر، شهوة خطيرة أكثر وكان جامي تنجح. On est fort à 5 fois l'échec de ses entreprises à 45 ans. Bill Gates abandonna ses études, fit Harvard, dès la faillite de sa première entreprise, persista باش finalement بنى un empire informatique mondial. Walt Disney بالتقليعة طردوه un poste وقالوا له عندك un manque d'imagination و pas de bonnes idées كاع شي شابين. ألبرت أينشتاين كان عنده روطار في الهضرة ملي كان صغير، ما كانش كاع مليح في القراية أباغ في المات. من في 15 طردوه من ليكول، عليها بدل وقلع يقرا قريب وحده باش ولا ان دي بلو غون سيانتيفيك تاع ليستوار. جيكا راولينغ كانت اون مير سيليباتير تعيش بلاد سوسيال من قلعت تكتب لو بروميير رومان تاع الهواري بوتر في لي زاني 90. ابري 7 سنين عاد لقات واحد انتريسا بقضيتها وعاونها باش تبوبليي اون سيري دو 7 ليفر اللي ردوها لو بروميير اكريفان ملياردير في لو موند 2004. Les professeurs de Thomas Edison, que nous gars trop bête pour apprendre quoi que ce soit. Après un acharnement, de 1000 tentatives, créa l'ampoule électrique. Michael Jordan tardou de l'équipe de lycée. Min Njah, gal, j'ai échoué encore et encore dans ma vie, et c'est pourquoi que je réussis. Ray Knock chez McDonald's à 52 ans, en 1954. Waradra, la plus grande franchise de restauration rapide du monde. Surmonter les difficultés et les critiques au moins les prérequis pour atteindre la grandeur. راح عندك باش تختار كل دولار راك باغي اللي يجي قبل لا ريوسيت ولا اللي تضلك ندمان في لافان تاع حياتك. اذا نقدر نعطيك ان كونساي ما تخممش بزاف، راه عندنا ان كادو اللي يسموه لافي. دونك ما كان لا تخسر، ما تخليش لو باسي يقولك شنو دير في لافونير، بصح ديسيدي باش اليوم تحيا من جديد. ديسيدي باش تربلوني الكونترول تاع حياتك دوكا. سوفون من يليك تقلع غير قلع، فون ميو كلش تمد دروك قبل ما وقتك يكمل في هاد الدنيا. ما كانش برولونغاسيون في لافي. اذا ما ديرش اللي على جال راك في هاد الارض نون سولمون غادي تكون ليميتي مي غادي تامبيشي لومانيتي كاع باش تافونسي. دونك خرج لي زافونسيون اللي راهم في بالك، سي زيدي سي رومات سي كومبيتونس اللي راهم متسوسين عندك من داخل. ما تنجمش تولي الراو تبدل لو باسي، بصح اليوم تنجم تكومونسي وتكري نوفال فام. بيتي غرامار، هاد لا فيديو ضمن مسابقة مشروع أهدر جزائري، جائزة العالم بعيون جزائري. برافو اللي كملت هاد لا فيديو، إذا عجبتك لايكي بارطاجي وزيد كومونتي. علاه ولياه لياه راك اكزيستي.